أنا ابن هذا البلد، كبرت وترعرعت بين أحضان جيو بارك مكون. هذه الحدود الجغرافية المعترف بها من طرف اليونسكو، والتي تبلغ مساحتها 5730 كيلومتر مربع. تبعد عن مراكش ب100 كيلومتر، وعن مدينة الدار البيضاء ب330 كيلومتر. وديان وأخاديد وشلالات وتضاريس عملاقة، كلها اجتمعت في قالب منسق ورائع لتشكل بصمة خاصة يتميز بها جيو بارك. ترسبات قديمة وطبقات جيولوجية لا زالت ليومنا هذا تحافظ على الذاكرة القديمة لكوكب الأرض، فالمنطقة تعتبر جنة للباحثين الجيولوجيين. فوق هذا التل في بوغال اجتمعت الجيولوجيا والمعمار معا ليشكلوا أحدا من أكثر المشاهد غرابة. بيوت مبنية على حافة الجبل، كأنها تحاول أن تؤكد للعالم قوة تلك العلاقة التي تجمع البشر بالطبيعة. حينما نرى قرى ودواوير جيو بارك مكون من زاوية مختلفة، ندرك قوة التصميم الفطرية التي ينعم بها بناؤو المنطقة، وهم يجعلون من مساكنهم لوحات فنية معلقة على الجبال. أي انبساط في الأرض، وبالنسبة للناس هنا كإطار فارغ يشكلونه كيفما يريدون ليبدعوا في الزراعات. هذا القطاع الذي أصبح يزيد ويطور من مستوى عيش الساكنة. وأنا في طريقي إلى منطقة بوتفردة أسمع الناس يتكلمون بكل فخر وأنفة عن أجدادهم الذين سكنوا هذه المناطق منذ مئات السنين. أوجغال، مخازن منحوتة على الجبل، كان الناس القدامى يستعملونها لتخزين مؤونتهم وأشيائهم الثمينة. فالمخازن هي تقاليد قديمة كان الناس معروفين بها هنا. سيدي موسى بأيت بوغماز هو أيضا أيقونة معروفة بأرض جيو بارك، فهو مخزن وضريح وبرج مراقبة في الآن ذاته. هنا بأمزراي قرب زاوية أحنصال حتما سيرحل بك الزمن إلى العصور التي مضت بمجرد الدخول للمكان، فالجدران لا زالت تحتفظ بدفئها القديم. تلفتني بساطة العيش هنا، ويستهويني ذلك التماسك القوي الذي تتميز به العلاقات بين الناس، فكلها مبنية على الحب والاحترام اللامشروط. فالتقاليد تمارس في الحياة اليومية، وهذا ما يقوي الترابط بين سكان القرية. الأسواق هي من العادات المهمة في جيو بارك، فبالإضافة للتسوق واقتناء الاحتياجات اليومية يلتقي الناس هنا ليتبادلوا أخبار المناطق والدواوير المجاورة، ويتفقدون فيها بعضهم البعض. في أعماق جبال الأطلس الساحرة يخفق قلب المغرب الخفي، وتخفق معه جلود الماعز ملتصقة بآلات موسيقية وبثقافة أمازيغية عريقة، تبدع وتنوع في الأشكال الموسيقية الجبلية، أحدوس أو أحواش وغيرهما، فكلها أنماط تعبر عن مدى الانسجام الكبير الذي يجمع بين الناس والجبل. وأنا أمر من دمنات فوق قنطرة إيمينفري الطبيعية، تلك القنطرة التي تجمع بين المنطقة وكافة أرجاء جيو بارك. يلامسني تراب أشم فيه رائحة كائنات قديمة جدا عمرت المنطقة منذ ملايين السنين. إنها الديناصورات. إيواريضا، أيت بلال، تيزنوبادو، وأماكن قريبة أخرى، كلها مناطق لا زالت آثار هذه الكائنات منحوتة في ذاكرتها الصخرية. موروث طبيعي عالمي مهم جدا. وليس ببعيد عن المنطقة نجد صخور تيزنترغيست، هذه الأرض التي تعتبر منطقة اعتراف وإثبات
لمكانة جيو بارك التاريخية، فهي تحتوي على نقوش يقدر عمرها ب4000 سنة، تنحدر من العصر البرونزي، نقوش لحيوانات وأدوات عمل ومحاربين ورموز أخرى غامضة تزيد من القيمة الأثرية للمنطقة. من الأرض إلى الأرض، لكن هذه المرة بطريقة فنية، يخرج من جيو بارك قطع فنية رائعة، فمن الطين إلى صوف الغنم ثم الخشب. هذا الثلاثي الذي هو ركيزة الصناعات التقليدية هنا. كما أن المنطقة تحتوي على متحف بمدينة أزلال يعرف ويثمن الغنى الذي تزخر به المنطقة. ولاستقبال السياح والزوار يضم جيو بارك حوالي 103 مأوى سياحي يتم السهر فيهم على راحة الزبناء ورضاهم. نثوءات صخرية شاهقة وممرات عميقة ومنابع ماء تخترق الجبل. هذه هي الطبيعة الرومانسية لمنطقة تاغيا بزاوية حنصان، التي أصبحت مرتعا لهواة الرياضات الجبلية، فقد جلبت لها أمهر الممارسين في التسلق الجبلي. كما أن جيو بارك يحتوي على مناطق أخرى لممارسة جل أنواع الرياضات الجبلية. من بعيد يظهر جبل مجون شامخا أمام كل متغيرات الزمن، كأسد ثائر يحمي عرينه، فارتفاعه الذي يصل إلى 4068 متر وصعوبة تضاريسه الوعرة صنفته من أصعب القمم تسلقا بالمغرب. فهو كنز ثمين لهواة وعشاق المغامرة. وأنا أزاول عملي بأرض جيو بارك، لطالما لمحت عددا مهما من الكائنات التي تشارك الإنسان هذه الأرض، كالنسر الملتحي وذئاب ابن آوى وأسماك السلامون وقردة الماغوت وغيرها. من دون أن أدري تملكني حب وعشق هذه الأرض التي أصبحت جزءا منها، فلم أعد أتخيل نفسي أستنشق هواء غير هوائها أو ألامس ترابا غير تربتها. مثلي مثل أي كائن يطأ تراب هذه الأرض، تراب أرض جيو بارك مجون.